السلام عليكم. رجعنا لدرس آخر أو فيديو جديد من سلسلة دروس لا سبيكتروسكوبي انفراروج. كنتمنى أن الناس الجداد اللي على عاد شافوا لاشين يتابوناو باش يوصلوهم لي فيديو جداد، ويرجعوا يشوفوا لي فيديو القدام باش يقدروا يتبعوا معايا في هاد لا فيديو. شفنا في الفيديو اللي قبل أن أشعة تحت الحمراء أو لو رايونمون انفراروج il provoque des vibrations، يعني يحدث دي فيبراسيون ديال الروابط الكيميائيه. من بين هاد لي فيبراسيون اللي شفنا كاينين لي فيبراسيون ديلونغاسيون، مثلا تمديد او الاستطاله باللغه العربيه، ولهذا السبب كنا مثلناهم بلو موديل دان غوسور. غتصبروا معايا شويه في هذا الفيديو، غتبعوا معايا حتى الاخير باش تعرفوني علاش باغا نوصل. غادي نذكركم بالفيزياء الكلاسيكيه اللي درسنا فيها هاد الحاله. درسنا الحالة ديال واحد الجسم عنده كتلة ام اتاشي ان مور باغ ان غوسور، مشدود لواحد الحائط بان غوسور. الا فهمنا هاد المثال غادي نفهمو بسهولة اشنو كيوقع الاون ليزون مثلا اللي رابطة ما بين ذرة الكربون وذرة الهيدروجين. الا مددنا هاد لو غوسور، يعني سي اون ايتير سو غوسور، اشنو غادي يوقع؟ هاد الجسم اللي عنده الكتلة ام غادي يتحول من هاد لا بوزيسيون لهاد البوزيسيون، و لو غوسور غادي يتمدد بواحد لا ديستانس دلتا اكس. نفس الشيء غادي يوقع بالنسبة لا ليزون entre لو كربون et l'hydrogène. الا طلقنا هاد الجسم، الا عاود طلقناه، شنو غادي يوقع ليه؟ غيخصو يرجع لسا بوزيسيون ديكيليبر من بعد ما غيدير بزاف لي زوسيلاسيون، كنسموهم لي زوسيلاسيون، يعني غيتارجح ما بين هنا وهنا وهنا، عاد غيرجع لا بوزيسيون ديكيليبر. لا فورس اللي كتنتج على هاد العمليه كنسميوها اون فورس دو رابيل. دي لا فورمول ديالها هي هادي، لو سين موان كيعبر على المنحى ديال لا فورس، و اكس هي هاد المسافه، وك ما يسمى بلا كونستانت دو ريدور دو غوسور. لا ريدور كتعني بالعربيه الصلابه، يعني الا كان لا فالور ديال ك كبيره، هادشي كيعني بان لو غوسور الي ريجيد، وإلا كانت لا فالور ديالها صغيره كتعني بان لو غوسور الي سوبل. وكذلك غنسقطوا هذا الامر على هاد لا ليزون ما بين الكربون والهيدروجين، يعني الا كانت لا فالور دو ك ديال هاد لا ليزون كبيره، يعني هذه سي اون ليزون فورت. الا كانت لا فالور ديالها صغيره، يعني سي اون ليزون فيبل. هاد العلاقه الا طبقنا قانون نيوتن الثاني على الكتله، شنو غادي يعطينا؟ عطينا m fois l'accélération. L'accélération, il va nous donner la dérivée seconde ديال la position اللي غادي تعطينا هاد ليكواسيون. يعني بلا ما ندخلوا في التفاصيل ديال اون ديمونستراسيون ماتيماتيك، غادي نلقاو واحد العلاقه اللي هي مهمه جدا، واللي هي لا فريكونس كتساوي هادشي. لا فريكونس ديال لا فريكونس او التردد ديال لي زوسيلاسيون دو غوسور، يعني التردد ديال التأرجح ديال هاد لو غوسور باغ سكوند. داكشي علاش يونيتي ديال لا فريكونس هي سكوند موان 1، اولا اللي كنسميوها الهرتز. اجي نشوفو دابا نطبقوا نفس الشيء بحال اللي شفنا قبل. مثلا الا كانت ك، يعني لا كونستانت دو ريدور كبيره، لا فالور ديالها كبيره، هادشي كيعني بان التردد ديال لي زوسيلاسيون اولا التردد ديال هاد لا ليزون غادي يكبر. باغ كونطخ الا كانت مثلا لا ماس ديال هاد الجسم كبيره، فان لا فريكونس غادي تكون قليله، وهادشي لوجيك. مثلا الا كان هاد الجسم ثقيل بزاف، يعني التردد ديال التأرجح ديالو هنا وهنا غادي يكون بواحد الوتيره ضعيفه. وكذلك بالنسبه الشيء نفس الشيء كينطبق على لا ليزون مثلا ما بين الكربون والهيدروجين. المهم ندوزو لواحد الحاجه مهمه خصنا نشوفوها، وهي شنو؟ الا كانت هاد الجسم عنده واحد الكتله ام، يعني اون ماس ام، ولكن في الحقيقه حنا كنهضروا على واحد لا ليزون اللي كتجمع ما بين واحد الذره اللي عندها ماس ام واحد والذره الثانيه عندها ماس ام دو. غتقول لي كيفاش غادي نديرو حتى غنحسبوا؟ هنا غادي نعوضوا هاد ان بما يسمى بلا ماس ريدويت. ولكن شنو هي لا ماس ريدويت وكيفاش غادي نحسبوها؟ سهله جدا، فهي لا ماس ام 1 فوا ام 2 على المجموع ديالهم. نعطيكم
مثال باش تفهموا مزيان. مثلا هنا عندنا لا ليزون اللي كتجمع ما بين كربون والهيدروجين. باش غنعوضوا ام 1 باش نعوضوا ام 2. ام 1 مثلا ديال الكربون هي لا ماس مولير ديال الكربون اللي هي معروفه اللي هي 12، و ام 2 هي لا ماس مولير ديال الهيدروجين اللي هي 1. يعني الضرب ديال 12 فوا 1 على المجموع ديالهم غيعطينا هاد لا فالور. كيف ما شفتوا هنا عطيتكم مثالين مختلفين ولكن لا ماس ريدويت هي لا ميم. هادشي كيعني بان النوع ديال الرابطه ما كيأثرش على لا ماس ريدويت. هادو دي فورمول اوتيل غادي ينفعونا في الفيديو الجايين. كيف ما كتشوفوا هنا لو نومبر دوند اللي هو اللي كنخدموا به في لابسيس ديال لو سبيكتر انفراروج، هضرنا عليه قبل، كيساوي 1 على لا لونغور دوند. وهاد العلاقه الا جمعنا هاد العلاقه مع هاد العلاقه تعطينا هاد العلاقه اللي هي مهمه، اللي هي لو نومبر دوند كيساوي لا فريكونس على سي. شنو هي سي؟ هي سرعه الضوء في لو فيد، لا فيتاس دو لوميير دون لو فيد اللي هي معروفه. يعني الا رجعنا للعلاقه ديالنا اللي هي لا فريكونس كتساوي هادشي، ورجعنا للعلاقه اللي لقينا دابا اللي هي لو نومبر دوند كيساوي هادشي، اشنو غادي يعطينا؟ غيعطينا بان لو نومبر دوند عنده علاقه بلا كونستانت دو ريدور اي لا ماس ريدويت. وهادشي اللي محتاجينه. علاش؟ لان الا كانت لا كونستانت دو ريدور ديال واحد لا ليزون كبيره، فان لو نومبر دوند ديالها غيكون كبير، وبالتالي غنعرفوا بان هذيك لا ليزون موجوده مثلا في هاد لي فالور اللي كبار. الا كانت مثلا لا كونستانت دو ريدور ديال واحد لا ليزون صغيره، يعني لو نومبر دون ديالها غيكون صغير، وبالتالي غنعرفوا اوتوماتيكمون انها موجوده مثلا هنايا. ونفس الشيء بالنسبه لا ماس ريدويت. الا كانوا مثلا هذوك الذرات اللي كيكونوا هذيك لا ليزون تقال، فان لو نومبر دون ديالها غادي يكون صغير، يعني غادي نلقاوه هنا، والعكس صحيح. المهم نكتفيو بهذا القدر في هذا الفيديو. كنتمنى انني ما نكونش خربقتكم بزاف وتبعتوا معايا. نتلاقاو في الفيديو الجاي اللي غادي نهضروا فيه على كيفاش غادي نعرفوا مثلا لي جروب فونكسيونيل في لو سبيكتر، كيفاش غادي نقسموا لي جروب فونكسيونيل في لو سبيكتر، كيفاش غادي ناناليزيو ان سبيكتر. المهم كنتمنوا انكم تابوناو في لاشين باش تشجعوني شويه، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. يلا الله يعاونكم.